سلام لمون كم تلمود أوز محبر أو ميديا أزربت خوينم زوال العباتات بحسب كنرينا يو لايف كاميرا لا لوردر يهدال براني تانكاي يا لوردر ناورد انديس نو مورد لا ناندي مترو ناورد الورد من ناورد يهدال براني تانكاي يا لوردر لا ما ما تردو الورد يو Miss World Eritrea has successfully taken over the world. ኣብ ሰሜናዊ ምብራቕ ኣፍሪካ ብደረጃኡ ሳልሳይን ዝዓበየ ናይ ዕደና ንጥፈት ዝኾነ ፕሮጀክት ዕደና ኣስመራ ህወሓት 11 ኣባላት ዘለዎ ሴንትራል ኮማንድ ከም ዘጣየሸ ተገሊጾም ትግራይ ሓድሽ ዝወነነተ ዘመናዊ ጸረ ድሮን ቴክኖሎጂ ዕውት ፈተና ከም ዝገበረት ተሓቢራ ሓደ ንዓይ ደስ ደይበለኒ they could just push it on me ተኸደን ኢሎም ክገብሮ and I don't want to do that እዚኦምን ካልኦትን ኣዛረብት ኮይኖም ዝውዓል ዛዕባታት ሕጂ ብሓንሳብ ክንሪኦም ኢና فلما قنا نزا فيديو لايك كوم دما حساباتكم أبوتا موابر إيتو نختحد قولين اندحر دقاسك أحجي سبسكرايب كي قابركم تكتاتلنا هاليكم دما نزا چانل زيا سبسكرايب موالكم الرقاقتو هذا سبايو تمنا ما أكل حوي إن تقاتل نموت تقاليع رأيمه كابت حوي نخدحنو إلي وسن عبت مسرح مدح عندما تتمن سلزنا غزو يغنزو نتتمن فنو تتمنى بتحوي ملس السواي لما نخبابي يدو حرمة مات زنق حزين جيرو بيدو تحجيزو نتتمن كاف تحوي خوصو يقادل أما ودات هذا ما يعوت كاب تحوي بمساعد ما هموت هذا حنو حدا بتكبرات نايت سواي تقرم سبد ما كعزوبو دحر مزنح سمع نسكا حتىكا ازدمن كتدحنو فتنكا نغيسوكا خبكا سلام انت خدقاقي مكان ختدحنو تقالسكا بمبالي حطو بله سواي كم زيلي من لسلو تمن من كاس تفوطريب انا لما محقاز تفوطريب كلتينا خنكيرو نخلاي كونان بمبالي من ሓደ ንዓይ ደስ ደይበለኒ they could just push it on me ተኸደን ኢሎም ክገብሮ and I don't want to do that እቲ ዝገብሮ ምስቲ ኣነ ዝርዳእኒ ምስቲ ባህለይ ዝሰማማዕ ምስቲ ሃይማኖትና ዝምሃረና ክኸይድ እየ ዝደልዮ ሕልናይ ዘቕስነኒ እየ ክኾን ዝደልዮ ፅባሕ ተወዳዲረ ወዲኤ ተዓዊተ ወዲኤ ግን ዘጣዕሰኒ ነገር ክኾን ኣይደልኒ I did it, but I did it the right way. So I'm finally going to this world, and hopefully I'll make you proud again. And support result يهدال براني تانكاي يا لوردر لا ما تردو الورد يو يهدال براني تانكاي ناورد يو لايف كاميرا لا لوردر يهدال براني تانكاي يا لوردر ناورد انديس نو مورد لا ناندي مترو ناورد الورد من ناورد يهدال براني تانكاي يا لوردر لا ما تردو الورد يو يهدال براني تانكاي ناورد يو لايف كاميرا لا لوردر يهدال براني تانكاي يا لوردر ناورد انديس نو مورد لا ناندي مترو ناورد The stories printed on this town is Mr. Trey's journey as a pioneer in Eritrean pageantry. Real pageantry. Eritreans, come forward. Now, watch this. Hi everyone, this is Sinit Hapta'a, proudly representing the beautiful country of Eritrea. I want to say thank you so much for all the support I've been getting so far to be #1 on Africa People's Choice, and those votes that you've been doing for me will take me straight to top 40, and those votes will keep going until they carry me to top 6. So I appreciate your continued support. If you would like to continue voting, please go to the website missworld.onevoting.com. Again, thank you so much. I am so grateful for all the support, all the love, and I hope to continue making you proud. Thank you. You know what to do, Eritreans. You know what to do, my Eritreans. There is a possibility to secure a spot in the top 6 finalists. You know what to do.
حفتي بشانطة ترخيبة أب حدا زي كونس أب كلتا شانطة إزي أب فيتنام أب زكايد زلو مبال 73 وددر ميس وورلد نيتيوبيا زوكلت روت يرقالم ولد سلاسة نعلم زسمعتو قاليوم روت قوال حدا عمت هزان كلاعا نولاديتا بموت سيناتا أبي قول عنتا دما نحفتاك الدوسان كتحلو تجديدا. My story began with a loss. I lost my mother. تاريخي بمسأني زجمر. أبونا نعنا نمعباين طبق متأين متطحن ملو عدمئو سويئو. حفتي بحمشت عمت تعبين نكوان تنبرد كحلوات جديدة. حفتي بسنق عدمئة حبري قربتان كبدت سبنتان تقفع نيرا. روت نب فيتنام كتبقس حيدت معلتات مسترفة اتات فتوان تسعلان حفتات تجويا. نبقى زي تملستن. I got the baddest news. أبي هوتي اتزحس مزينا سمعي تانا عمتات زحل خوا حفتي نعسرت عمتات نايك أربع محازي بزنبرتن بزأمنكوا متأمدان تقتيلا حفتي بشانطة ترخيبا أب حدا زي كونس أب كلتا شانطة روت زربا كتقصلك خبدا أبت مدرخ ترايا أدوان برن أكادت سرحان ميس وورلد جوليا مورلي ناب مدرخ ديوا كتحقفان كتتوابع عن ترايا زور هيد تو هيد بحازن راح زي كونس بعلاماون زتملأ نيرو روت بزعبا بروجكتا The Silent Struggle تزاريبا استقفعو حساناتن اتن بزوحات سبات بزيري ايوو وي زي الزاربلو تساقامات زكالة سازلوا قدات فيستولان قدامنت هوا اتسرحو اللوم يوم أب سميناو مراغ أفريقيا بدرجو سالساين زعبينا عدنا نتفت زغونا بروجكت عدنا اسمرا مدراغن صوتو بعوات بمززام أبزعزنا يزلنا عمتنا مولئنا مهرت مسرحن كم زساقاقر تقليتسو كابتز رخبنا يحبريتا مسرد إزي أبت غارسا ختم اسمرا زركب قزف عدنا بروجكت باكسين محاور عدنا اسمرا زم حدريو إزي محاور بشركنا تحقراو كوبريشن عدنا يرترا مسنا چاينا غباني هنسات سيچوان كونستراكشن كامبان زغومنا حبار تكال مخاني فلت اتو بروجكت بغندو نهاسن زينكن وركن برورنا موصان متراين زت كوره خوينو ابز حلف عامتات ابصعق صراحت هنصتات تحت قرصن ابتخلا تكنولوجيكاو ماشينريتات دحر مصناح انه لومي اب 2026 بملع عقمنا حيلاتونات معادنات مفراي جمرو لساعات بصيحو እዚ معادن زي ابز حجوان اب عالم لخاو عداغا فلاين زمناو تكنولوجي مهندسنا لعل طلب زلو مخاني فلات نهجراو قطوا ايرترا عاوي تهواخن حدش معراف كخفت يوزبل تثبيتلا تواتن تنتي 5 حبرو كبسدد نايز معادنات زركب اتاوي نعويت قطوان عقوان ناي وصاي شرف العلا بركو تخغبريو كبزي بتوسخي بروجكت عدنا اسمران عشحات زيغاتات كتتاون تزاوار ناي سرح عدلات بمفتار كمون ابتخباب زركب تحت قرصي مالت سرقاتات نقرب ماين الكتريكن بزياده خمعول بمغوار نمحوراونا ورانا زحشه درجه اسغاغر مهلاو صبصبات يحبرو اكسين محور عدنا اسمرا بوغنو اذا سرحت عدنا نخباب بزي غد زلاقنت بزلون درجاتات عالم لخاو حقتات كباب بمخبار يسرح خمزل رغاغيصو بحفشا بروجكت عدنا اسمرا ابز حزنا يزلنا عام 2026 اغرنا ارترا ابزو صوتنا يقطاو لمعات استراتيجي اوي اجام زبركت زلو استراتيجيكاو المخانة حبيرو سنيت هابت أب حجون ولدر كونجنا عالم تمرح كم زلاتا قاليصو سنيت هابت أب لعلى 5 مليون دمص بمركاب تمرح كم زلاتا قاليصو خوينو قداماي سنيت هابت أب 5 مليون 93000 دمص بمركاب تمرح زلا خوينو اما بالكال ايدما ايثيوبياويت روت يرغا عالم 2.2 مليون دمص بمركاب كال اي درجه حيزا كم زلاتا قاليصو اما بالسالساي نيجيرايت سويا 2 مليون دمص بمركاب تسعبان كم زلاون تقاليصو ኤርትራን መንግስት ኢትዮጵያ ዝመልከት ሓድሽ መግለጽ ከም ዘውጽእ ተሓቢሩ ናይ ኢትዮጵያ ሰልፍ ብልጽግና ዘውጽኦ ዘሎ ሓደገኛ ውጥናት ኣፍ ደገ ባሕረ ናይ ፖለቲካ ገበን ይክበል ሚኒስተር የማነ ገብረ መስቀል ኣብ ገጻት ኤክስ ከሲሱ ኣህጉራዊ ሕጊ ዝጥሕስን ናይ ሕብረት ሃገራት ቻርተር ዝጻባዕ መግለጽታት ብልጽግና ኣብዚ ከባቢ ሽግር ኣብ ምፍጣር ጥራይ ተራ ክህልዎ ከም ዝኽእልዎን እቲ መግለጽ ወሲኹ ሓቢሩ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ወራር መግለጽ ከም ጽቡቕ ድሌት ምጥቃም ባሕርን ዕብየትን ክቁጸር ከም ዘይክእል ዝሓበረት ሚኒስተር ኢትዮጵያ ትገብሮ ዘላ ፈተነታት ንናይ ኣፍሪቃ ውህደት ኣገዳሲ ኣምሲልካ ምግላጽ ክትበልዓ ዝደለኻ ኣምባጓምባሕ ዘገራ ትብላ ዝዓይነቱ ምዃኑ እውን ገሊጹ ኣሎ ቀጻሊ መግለጽታት ብልጽግና ዘረጋገጹ ሓቂ እንተሎ እቲ ሰልፊ ክሳብ ክንደይ ካብ ክውንነት ርሒቑ ረቡዕ ኣተሓሳስባ ይመርሖ ከም ዘሎ ዘመልክት ምዃኑ እውን መግለጺ ሚኒስተር የማነ ገብረ መስቀል ብተወሳኺ ከሲሱሎ
ትምህርቲ ኤርትራ ክዓቢ ይስርሐሉ ከም ዘሎ ተገሊጹ ኣብ ኤርትራ ናይ ትምህርቲ ኣገልግሎት ክዓብን ክሰፍሕን ዓቕሚ ብምድላብን ውጥን ኣውፂኡ ይስርሐሉ ከም ዘሎ ሚኒስተር ትምህርቲ ዶክተር ሓሊማ መሐመድ ምግላጻ ተሓቢሩ ዶክተር ሓሊማ ነዚ ገለጸት ንናይ ትምህርቲ ኩነታት ኣብ ዝገለጸትሉ ኣጋጣሚ ክኸውን እንከሎ እቲ ቤት ጽሕፈት ንጥፈታቱ ንምግምጋም ኣብ ዝተረኸበሉ ኣጋጣሚ ምንባርዎን ተገሊጹ ኣሎ ኣብቲ ኣብ ዋና ቤት ጽሕፈት ሚኒስተር ትምህርቲ ዝተኻየደን ሚኒስተር ዞባ ምምሕዳር ኣምባሳደር ዓብድላ ሙሳ ዝተረኸበሉ ኣጋጣምን ትምህርቲ ንምዕባይን ንምስፋሕን ከጋጥሙ ፀንሑ ብድሆታት ንምፍታሕ ከም ተዛተይውን ክፍለት ተኻኢሉሎ ትግራይ ሓድሽ ዝወነነተ ዘመናዊ ጸረ ድሮን ቴክኖሎጂ ዕውት ፈተና ከም ዝገበረት ተሓቢሮም ሰራዊት ትግራይ ነቲ ሓድሽ ዝወነነ ጸረ ድሮን ቴክኖሎጂ ፈተና እናገበረ ዘርኢ ቪድዮ ለቂቑ ይርከብ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ልዕሊ ትግራይ ብተደጋጋሚ ደብዳብ ድሮን እናካየደ ከም ዝርከብ ዝፍለጥ እንትኸውን ትግራይ ሕጂ ዝወነነቶ ቴክኖሎጂ ናይ ትግራይ ናይ ምክልኻል ዓቕማ ከም ዘጠናኽሮ ተገሊጹ ኣላ ትግራይ ሕጂ ዘእተወቶም ዘመናዊ ጸረ ድሮናት ብቁጽሪ ውሕዳት እኳ እንትኾኑ ዘመኑ ዝሓቶ ቴክኖሎጂ ዝተገጠመሎም ከም ዝኾነ ካብ ወተሃደራዊ ፍልፍላት ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድም እዚ ከም ዘይለናሃለወ ሰራዊት ትግራይ ሓድሽን ህፁፅን ትእዛዝ ከም ዝተቐበለ ተሓቢሮም ሰራዊት ትግራይ ካብ ሰራዊት ብልጽግናን መሻርክቱን ዝፍነወሉ መጥቃዕቲ ኣብ ምክልኻል ተጸሚዱ ከም ዝነበረ ዝፍለጥ እንትኸውን ሕጂ ግን ናይ ስትራቴጂ ለውጢ ንኽግበር ናብ ኩለን ግንባራት ህፁፅ ትእዛዝ ከም ዝተወሃበ ካብ ወተሃደራዊ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድም እቲ ትእዛዝ ድማ ሰራዊት ትግራይ ካብ ናይ ምክልኻል ስትራቴጂ ኣብ ናይ ምጥቃዕ ስትራቴጂ ንኽሸጋገር زأزز كم زخانة تجلس على نزستي عود ما جنبار دجنن تنابيبن خسرح قطين ممرحة كم زتوهبة اتز ترقب مشترا حبريتا جلس على زاجد وانا بجنبار زلوا أرمتات سراوي تجري أبزتا مدبوا صفرا خوين أنت إزازي بيا كم زلوا تفليت على قادل تسي أنا مبالي أي فلطواني أين بدنا وا ما تيجي زخانة جينا تكلم سي أنا يبلني أين بدنا وا حجي أب ميرا زيتي بقطوة مدوها بنيرم بقطوة زيتي تواهيبهم هذا سنكر كلكبس دفيوة هذا زيتي هو من نفسي شوات مرحيب سق أنت من نفسي شوابا سق أخي واتغير أبتا أخي با نقفيت على نفسي نقفيت على الجميع أبزي أقول يسوس أنا خلنا كفي لمن يخاط نقفه لقويثهم قويثهم سبق قدام يزيد في سوا من نفسي كايا من نفسي سؤال تبع خاص سقيلو وثو أنا ديت مثلاً سلسلة تانك كاس إلى ديورك زيت في سنة خبريلو Miss World Eritrea has successfully taken over the world. What? In the People's Choice Award, Miss World Eritrea comes first worldwide, first globally. Among all contestants, she is first with more than 5 million votes in just a few days. Close to her, we have Miss World Ethiopia. That comes second worldwide. I didn't say Africa, I said worldwide with more than 2.2 million votes. Then we have Miss World Nigeria, the giants of Africa. That come third worldwide, not Africa, with more than 2 million votes in just few days, the giants of Africa. Then we have Miss World Canada with 1 million votes and Miss World Cambodia with less than 1 million votes in just a few days. Now, this is exceptional and outstanding. Do you know why? Because the top People's Choice in every continent involved in this Miss World 2026 pageantry are going directly into the top 40. And the overall People's Choice, that is Miss Eritrea as at now, secures a spot directly in the top 6 finalists. This is to say that if Eritreans continue to support their Miss World like the way they are doing, then they should be rest assured that Miss World Eritrea will secure a spot in the top 6 finalists in the Miss World 2026. And why not carry the crown? This is exceptional. Come to think of the fact that Africa is tagged as a third world continent, but guess what? Africans are securing the most votes. Money, we're rich, money. Where are you guys taking this money from? You want to stop oppressing those guys over there, guys. Yo!
Congratulations to our African representatives. They are doing amazingly well. I see you all and I appreciate you all. Back here in the continent, we support you, we love you, and we can't wait for that crown to come back to the motherland, Mama Africa. مسكيح بحر بزتحاز مونغي إثيوبيان إيرتران زلو وطري نجد داب زمس على زلو جزية أتى بمريز تخابتن أفدق بحر زي بلان مسكيح بحرون زيت الدوابن إثيوبيا أو كينيا أبز تخيدان قداي بحر زملكت وعلى كمستساتفت علا وغيرا أتي نخلتها مع التازغات سلو على كاب إثيوبيا يمن جيبوتي الصوماليان زمتو لعلو السبب سلطان استساتفوا خوينو أو قيح بحرن وشمت عدن نزلو تاو بدو تاتا ملكي تدما كمزتي نتو على زدق فودو حورات هاجرات قليصو اتو على بناي بدو حورات هاجرات بيت صحفت صراعص افارسن غبناتن زتمولو خوينو علم لخاو بوليس مالت انتربول كومدما حبرات ايروبان اهغراوت تا بحر مقوص ارتكال كومون ايغاد زتموليو كابنا ايثيوبيا حيل بحرن منقساس بحر زنقساقسن منغستاو تكال ايثيوبيا زخونه كابيتان كبرو مسفن ابتو على استساتف خوينو نايثيوبيا دما ناي بحر صتا نقطباو دليتاتا اقداسي يكبلن كلو زبزح نايتا هاجر نقد خاب وغن مغربيت هاجر جيبوتي زكايت بمخانو تقيح بحرن وشمت عدن إثيوبيا أقداسي هاجراو قداي كبل قليز اتا مسقيح بحر بزتحاز مس إثيوبيا بحيال وطرات يازلا إيرترا أبزو على زي تساتفت كوينا بجكا إيرتراون مسقيح بحر زداوبا مس إيرترا صبغ زمدنا زلوان مس إثيوبيا دما بقداي قدب حداسه وطرات ياتركب قبصون أبزو على أي تساتفتن حوحات عصرت حدا والات زلوه سنترال كوماند كم زد عيشة تقلتهم حوحات وسانتات نمهابن وقن ممرحان سحقز حاسرت حد أبالات زلوه سنترال كوماند كمزقمة حابيرهم أتي سنترال كوماند كاب سويل ممحدر حموشته كاب وتادرو أزست دمه شدشت أبالات سحازيهم بتمسسل نيم حر حيلتات نغزالم قسقات سحقز ناي متياش لوطي بمقوار مستمر حيلي بحاد خوينوم زنقس أصلو مدلو كم زكايدو تقاليتهم كم تيسترخبو حابريتا كم زملختو حوحات نزعب ناي وقس رحاتي ممرحان وسانتات مهابن زخيل عصرت حدا ولات زلوهم سنترال كوماند قيمولهم كاب سويل ممحدر دكتور دبرتسن غبرمكيل ويزرو فترول قبرز غابير ايتمانيلا سفان دكتور ابراهام تخستن هايتجيتاچو سفان انتخونم كاب وتادرو ازست دما ليتنال جنرال فسحا كيدانو برغاري لجنرال هايله سلاسي غرماي ميجر جنرال يوحنس ولد جورجيس برغاري لجنرال مغبي هايله ميجر جنرال برهانه نغاش ميجر جنرال كم فدانياو كم زخونه تفلطوم بتمسسل نيم حرا حيلتات ون قصال ناي وغس راحت زحجز ناي متياش لوطي كم زغبرو تحبيرولهم ازي ناي متياش لوطي اب خال ناي وغ غنبارن تخونون مسجد مرحايلي كم حدا سراويت بحدا خوينوم زنقساسلو بايتا زفطر مخانو تحابري ساملاخيتوم متكعت درون اب استفصمل بوتا زخونه عينت وتهدرو منقسقاس اينبرن كبل بيرو تمرت تግራይ ንብልጽግና ከሲሱም በተስተፈጸመ መትካዕት ድሮን በባንክ ዓለም ተሐጊዞም ዝተተኸሉ ህንጻታት ማእኸል ICT ምዕናቦም እቲ ቢሮ ኣብ ዘውፀ መግለጺ ዕላው ገይሮም ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ከመዝሓበሩ እቲ ብባንክ ዓለም ተሐጊዙ ዝተተኸለን ካብ 1999 ጀሚሩ ንልዕሊ 500 ተማሃሮ ግልጋሎት ክህብ ጸንሐነ ICT ማእኸል ብምሉእ ዓንዩ እቲ መትካዕቲ ኣብ ዝተፈጸመሉ ቦታ ከባቢውን ዝኾነ ዓይነት ወታደራዊ ምንቅስቃስ ከም ዘይነበረ ዝሓበረ እቲ ቢሮ እቲ ተግባር እዚ ዓውዲ ትምህርቲ ትግራይ ከም መሳርሒ ኩናት ምጥቃም ንምዕናው ናይ ዝካየድ ወፍሪ ኣካል ምዃኑ ኣመላኺቱም ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ነቲ ዝተፈጸመ መትካዕቲ ብትርብ ምኽናን ዓለም ለኸ ማሕበረሰብ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ፍጸም ዘሎ ጥፋኣት ደው ንክብልን ተሓታትነት ንክረጋገጽን ክሰርሕ ጻውዒት ኣቕሪቦም ዋይ ዝኸደሉ ኣብይ ኣሕመድ ሕክምና እዩ ማለት ናይ ዓቕሊ ጽበት እምበር ብለድ ፕሬሸር እዩ ትሕማሙ ኢሎሞ ጸቕጢ ደሚ ጭንቀት ዘምጾ እዩ ጭንቀት ከም ዘለዎ ሎሚ ኣይኮናን ቅድም ኢሉ ዝሓዞ እዩ ሕጂ ጥራሕ ኣይኮነን ሕጂ ግን ናገደዶ ይኸደሎ ምውዳቑ ዘይተርፎ ስለ ዝኾነ ናገደዶ ይኸደሎ እዚታት ብደንብ ምርዳእ የድሊ ስለዚ እቲ ኩነታት ምስ ተጀመረ ሓፂር መስዋዕትነት እውን ቀሊል ክኾን እንተኮይኑ ካልኦት መላፍንቲ ክትእቱ ኣለካ ብቤንሻንጉል ከይዱ ዋጋ ዝኸፍል ትግራዋይ ክህሉ የብሉ ኣብ ኣምሓራ ኣትዩ ዋጋ ዝኸፍል ትግራዋይ ከም ትቐደም ክህሉ የብሉ بعفار كيدو واغا زخفل تግራዋይ بسومالي كيدو واغا زخفل تግራዋይ أملا إثيوبيا درون قدلن ناتساغره
مقابروم أملا إثيوبيا استزرقح ولدنا كم قدقم يقولون سلازي كلها بهير بيرسب نوع علاقتك على سندحر كوينا زي عينت من العالك تقبر لك أنا قرقن نسخ تقبر كلخان السن خيخون ليتن كثر نسعر اللهم تري وزن زي عينا خنا تحقق زلا زلنا أبانا وشتي أو وشتنا زني حمقكو واتم سب نايم راح تطرح حمق يكون تقاريهم من أسي تقاريهم بوليسون كي تأكد بوليس كي تأكد يا خي توص كقال سوق أيام داليوم جلزول ناي دبلت أنت بحال تقرأي كم زلا وين عالم تبحال تقرأي كم زلا نبينهم كم توصحهم ولدنا من أسي ولدو ناي صباح تقرأي تركابي كاب حزت حيزو انت تقرأي كمرحة تبعل وانا زبحال اتمن أسي ولدو تبلاشو كامر كاب كامر أين العلز حز النقري للن يحزني حزي مسيس اندالكا بقى ناي تقرأي قداي قدوفو قدوفنا بقى قالتات نيلكا خمزي اتوكا نخطر حق يكون انكم زولكا زلو تبلاشنا اين زلنا زبلاشونا مريهنت بوانا نتحتاتي قد محبرسبون كم محبرسب في اللايتي اللي محبرسبنا تحتاتي تاي مالتي سكراي ومزيو سبر بوش حنا حبريتها زينا ايو كلهم ناي تقراي بلاويس ناب مقالنا قمتو علك 10 ساعات حسن جبريل تنقيرو ملو كله ابي تقراي زلو بوليس ناب TDF كتصنبر مخانو ممرح وريديو نام مقاله نعتو هايلو ملو لما عندي نام مقاله كو يوم كلهم سلازي ناب TDF تصنبيروم ناب زيت بالكز ناب زي ملكتكم كابنا كتما بوليسنت ناو تدرنا اتيم كتطوخهم دليم ناي كرم حزقتش 10 سلسل زقوسل زموت البوليس تفلتو يوم كثيرا يوم كريديت يتوسدلهم سلازي ابزي غداي زي ابزي ملكتكم كاب بوليسنا حالفكم ناب TDF تصنبيركم اكالكم كيتسونو يولكم كيتسونو تطفولو منقدي سبيل تخديكم تحبوا المنقدي لا يعلقوا منقدي خد فتروا خلل بتركي مرجانا مخرنا نلقس حزي زوزني يدوم قرو كمي زويلة أب كمي زويلة كنتات كم زلنا رأي ولا دحن تجاجي يمون ولا مرحتنا يجاجي امزلو زغنا نجر زغنا جيجا فتسيمهم يمون ولا أبي حمد عاتيو عدتاتنا خدفر عدنا خدفر كمز وغصنة الناس تحبوا هذي زغنا شغلة كم زولا تزاري وتوهيلوس بوليس كحبا ايه كون نزوزلو امنتهي كم زلنا درجانا غنيرن درجانا ديريكم زلنا له درجا ديري رديتنا هايله نبيني تخفلن ነገር ስለዘሎ ወይኔ ትግራዋይነት ናይ ሃይለ ንወይና ደረጃ ከም ዝዘለተ ያ ተዋሂሉ ካርድ ተዋሃበን ናይ ትግራዋይነት ስለዘሎ ይኮነን ዝቃለስ ተኻሊ ክላሽን ሒዙ ኣብ ድፋዕ ዝንሄን ከምዚኦም ዝበሉ መናእሰይን بحد دمسي بهرنا ما يندفرن زي بالولو مغنيات TDF TPLF ترى حيكون نزحتتل تقليت محبر سبنا بتقلع الله حطتل خلل الله انتهي مالتي زي انتهي مسلكم حزي زك على سلو كفال محبر سب تهزو خمزلو تهزبي خمزلو خوينو تمنسي ناي تمنسي قالس زلون او كومزي زلو او كومزي زبل زلون اتو بوليتيكانيا ازبلون بتحدقت زلون بزاونتاوي حزباو زغونه مسمر زلون كلتيوم اب كلتيو وغن زلو بتعالوتان بتاونتان زلو فليو ترديو زي اونتان يرو زي الوتان يرو كسند زي يخل اللي تنتخوينو ناي حزب حدقة بعلت إليت سخو حوحات عصرت حدا والات زلوه سنترال كوماند كم زد عيشة تقلتهم حوحات وسانتات نمهابن وقن ممرحان تحقز عصرت حدا والات زلوه سنترال كوماند كم زقامة حابيرهم اتي سنترال كوماند كاب سويل ممحدر حموشته كاب وتادرو ازست دما شدشته ابالات زحازيهم بتمسسل نيم حر حيلتات نقصالم قصقاس حقس ناي متياش لوطي بمغبار مستمر حيلي بحاد خوينوم زنقساسلو مدلاو كم زكايدو تغليصوم كمتي استرخبو حبريتا كم زملختو حوحات نزعب ناي وق سرحاتي ممرحن وسانتات مهابن زخل عصرت حدا ولات زلوهم سنترال كوماند قيمولهم نيلو معنتي ازربت خوينم زوعل زعباتات زيوم يمسلو نيروم نزا فيديو لايك مالكم الرغاغتو